طبعا اكثر يوتيوبر احبه اني هو. طبعا قبل كل شي احب اشكركم على هاي التعليقات الحلوة، والله كلها قريتها، بس يعني ما اقدر كلها اخليها بالفيديو لانه هواية واغلبها متكررة، فجاوبت على اللي اقدر عليه. ولا تتصورون اني ما قريت تعليق احد، بالعكس قريت كل تعليقاتكم الجميلة، وحابة اشكركم من اعماق قلبي، ويا رب يا رب وياكم نوصل للمليون مشترك. احبكم هواية. يلا خليكم ويا الفيديو. إذا أول مرة تشوفون قناتي أتمنى تشتركون بالقناة، اشتراك تضغطون وتفعلون زر الجرس الكل على مود تشوفون كل فيديوهاتي أول بأول. أحبكم أني كومة. عندنا أول سؤال من هدولة هدولة، لأنه تعليقها جاب أكثر عدد من اللايكات. أول شي أني أحبك وأموت عليك. سؤالي هو أنت اسمك الحقيقي شنو، وش قد عمرك، وشنو تحصيلك الدراسي، وشكرا. حبيبتي هدول، أنا أحبك. اسمي الحقيقي ديما، عمري 18، تحصيل الدراسي بعدني طالبة صف سادس أدبي. سؤال من معصومة TV: هل أبوك عايش؟ أنت شنو اسم مدرستك؟ ايش قد عمرك؟ كم مرة راسبة بالسادس وباقي الصفوف؟ شنو حلمك بالدنيا؟ أنا أبوي متوفي. اسم مدرستي ما أقدر أقول على اليوتيوب. عمري 18 سنة. كم مرة راسبة بالسادس؟ الحمد لله ما راسبة ولا صف. حلمي إنه أكمل دراسة وأدخل كلية العلوم السياسية وأخذ ماجستير بيها. جنوبية وأفتخر تسألني تقولي حنفوشة ايش قد عمرك، متزوجة ولا؟ طبعا جاوبنا على هاي الأسئلة إنه أنا ما متزوجة وعمري 18 سنة. طبعا هنا زهراء زوزو تسأل تقول كم أخ أو أخت عندك؟ أتمنى تاخذين سؤالي فدوى، وشنو أمنيتك؟ أني كم أخ وأخت عندي؟ عندي أخت وحدة واثنين أخوان. أمنيتي بالحياة إنه أكمل دراسة، وإن شاء الله باليوتيوب ربي يوفقني وأوصل مليون مشترك. هلا، أنا اسمي غدير من العراق. سؤال: ايش قد عمرك، وين عايشة، وش قد عندك خوات، وشنو أكلتك المفضلة؟ السؤال ايش قد عمرك؟ عمري هو 18، عايشة بالعراق ببغداد، عندي أخت وحدة، أكلتي المفضلة هي البرياني. أني اسمي حوراء من العراق. سؤالي إنه أنت يا صف، من وين، أبوك عايش أم لا، شنو كان حلمك بالدنيا، ومن شجعك تسوين قناة؟ أني صف السادس أدبي، بابا متوفي. شنو كان حلمك بالدنيا؟ حلمي إنه أكمل دراسة طبعا. من شجعك تسوين قناة؟ ما حد شجعني، إنه أنا فكرة حبيت إنه أسويها وأطبقها، ما حد. سؤال وصلني من فاقدة أعز صديقة، سؤال: هل أنت محجبة لو لا؟ وإذا مو محجبة هل راح تتحجبين؟ أحبك هواي. حبيبتي، أنا هم أحبك. لحد الآن أنا مو محجبة، يعني ما ملتزمة بالحجاب. إن شاء الله أتحجب يعني، بس ما أعرف بيا وقت، جوز من أدخل كلية، من أتخرج، ما أعرف لحد هسه، كله بيد رب العالمين. حبيبتي، أشكرك على سؤالك. طبعا هذا السؤال حلو عجبني من لأنه ما متكرر أبد. منو أكثر يوتيوبر تحبيه؟ أتمنى تجاوبين على السؤال. طبعا أكثر يوتيوبر أحبه أني هو مصطفى Game Over. طبعا وصلني سؤال من جميل بأخلاقي: شنو لونك المفضل، وهل بعمرك حابة شخص، وشنو كانت النهاية، وعندك اخوان لو لا، انت عصبية لو باردة؟ اللي وياي يخلي لايك. ابداعات نبع الحنان: احبك حنفوشة، متابعتك من البصرة. حبيبتي، واني هم احبك. لوني المفضل هو الالوان الغامق، مثلا اسود، ابيض. هل حابة شخص؟ يعني نفس كل بنية، يعني مرت بتجربة ولا هسه حاليا يعني انتهت والحمد لله ما عندي شي. أني شوية عصبية، مو كلش، يعني شوية، وعندي أخوان قلت لكم. وشكرا على السؤال. أنا أحب الأسئلة الغريبة والما متكررة، يعني أغلب الأسئلة متكررة كانت، فهذا السؤال شوي كان متكرر، يعني حبيت أطلعه. سؤال من يوسف الدوري: شنو موبايلك، وتحبين ولاية بطيخ؟ موبايلي هو iPhone X. يعني ولاية بطيخ مو هالقد متابعتها الصراحة، يعني ما متابعتها هواية. هلا وحنفوش، أني سارة. صار عندك موقف صعب، وكم مرة أمك ضربتك وأبوك ضربك؟ طبعا أني لا، الحمد لله ما حد ضربني، لا ماما ولا أبد بابا بحياته ضاربني. وموقف صعب صار وياي، يعني هواي مواقف صايرة صراحة، ما أقدر أحكيهن بتعليق لأنه هواية، لازم أتذكر. طبعا سؤال من بنوتة كشخة، هو السؤال متكرر وإحنا جاوبناه. حبيبتي، أنا هم أحبك، وأنا ما متزوجة. سؤال من وردة البنفسج: أي برج أنتي؟ ممكن الجواب وشكرا. حبيبتي، أحبك، أني هم، أني برج الجوزاء. أميرة أبي، أنت صدق انخطبتي وفسختي وش طولت خطوبتك؟ أحبك حبيبتي، أنا هم أحبك. أنا كنت مخطوبة قبل سنتين وفسخت الخطوبة لأن كنت صغيرة بالعمر، عمري 16 سنة، كان ما مستعدة للزواج لذلك فسخت. سؤال من بائع الورد. أولا أنا أبرار من العراق. السؤال هو أني وأنت بأي محافظة عايشة، وأنت ليش ما سوين تحديات حتى لو تطلعين بس إيدك؟ وأتمنى تختارين تعليق وتسولفين. حبيبتي أنا ما أقدر أسوي تحديات لأن قناتي حيل تحتاج وقت مع الرسم ومونتاج، لذلك صعب إنه أسوي قناة ثانية بالوقت الحالي. وأني ساكنة بالعراق، بمحافظة بغداد مثل ما قلت لكم. أميرة الورد تسألني حنفوشة شنو بتحبي من صفات الإنسان وشنو تكرهي؟ متابعتك من القطيف. حبيبتي أحب الإنسان الصادق، اللي ما يكذب، وأكره شيء، أكره الإنسان اللي يكذب هواية وخاين، أكره الخيانة. سؤال من لولو المدريدية. حبيبتي حنفوشة أنا أحبك وأموت عليه. السؤال هو شنو البرنامج الصنعين بمسلسلات الكرتون؟ حبيبتي اسم البرنامج هو فليب أكليب أصنع بيه، وإذا حابين إنه أنزل حلقات عليه كتبوا لي بالتعليقات. عندي سؤال ما أعرف مكتوب، إذا زوجتي راح تتركين القناة؟ لا ما أعتقد أترك القناة، لا ليش أتركها بالعكس، لأنه أنا ما مسوي شي غلط، وأكيد زوجي راح يقتنع بالفكرة ويشجعني أيضا. سؤال من طالبة أنيقة، ليش أنتم المشهورين ما تجاوبون على التعليقات؟ حبيبتي لأن هن آلاف التعليقات، ما نقدر نجاوب على الكل، إحنا نقرأ التعليقات، بالنسبة لي أنا أقرأ التعليقات بس ما أقدر أجاوب على 5000 سؤال مثلا، ما أقدر. هنا أنا راح أبدي أقرأ أسئلة بصورة عشوائية لأنه هواية تعليقات وقلت لكم أغلب التعليقات متكررة. هنا أنا من نوف تي في سمايل، كيف ترسمي الشخصيات ومين يتكلم الشخصيات الثانية؟ ما شاء الله القناة نار. حبيبتي نوف هذا من ذوقك. أرسم الشخصيات، اكو برنامج أرسم به، ومن يتكلم بالشخصيات الثانية أكيد إنه مساعدة أهلي، أصوات بعض من أهلي يساعدوني بيها. سنيوريتا وبس، شنو اسم مدرستك؟ أفضل صديقة عندك؟ أفضل معلمة عندك؟ كم أخت عندك؟ اسم مدرستي ما أقدر أقوله لأنه اليوتيوب مانع هذا الشيء. أفضل صديقة عندي، أفضل صديقة عندي، عندنا 3 صديقات مقربات كلهم نفس المعزة، ما أقدر أقول أفضل واحدة عن واحدة. أفضل معلمة عندي هي معلمة الرياضيات أو مدرسة الرياضيات. كم أخت عندك؟ عندي أخت واحدة. محمد هلا وحنفوشة. متزوجة لو لا؟ وإذا متزوجة قد عندك جهال؟ أنا ما متزوجة. عندك إيش كم أخت؟ عندي أخت واحدة. شنو اسمك الحقيقي؟ ديما. أحبك موت، أتمنى ذكرين تعليقي. فاطمة علي، شنو هدفك بالحياة؟ أتمنى تأخذين تعليقي، أحبك كومات. هدفي بالحياة إنه أكمل دراسة، أوصل للشي اللي أني أريده، أتمنى أوصل مليون مشترك. حسن الكناني، هلا وحنفوشاني، اسمي هبة، هلا وبيك هبة. انتي قد عمرك؟ 18. متزوجة أو لا؟ لا ما متزوجة. ويا دولة ساكنة؟ أني بالعراق. وجد عندك خوات وأخوان؟ عندي أخت واحدة واثنين أخوان. زوزو، زوزة، زوزة عفوا، هلا وحبيبتي، أنا زهراء من العراق. انت شقد اسمك؟ انت شنو اسمك الحقيقي؟ وش قد عمرك؟ وانت يا صف وش تدرسي؟ وش تردين عفوا تتعينين؟ أتمنى تطلعين سؤالي، أحبك. اسمي الحقيقي ديما، عمري 18، أنا صف سادس. أتمنى إنه أروح علوم سياسية، أحب هذا القسم. أنا ما أحبك حبيبتي زوزة. كيتار، أي ما أعرف هذا الاسم شنو. متزوجة لو لا؟ طالعين وجهك بالفيديوهات الجاية؟ لا. ما متزوجة أني. بالنسبة للفيديوهات الجاية ما مقررة لحد هسه الصراحة إنه أطلع وجهي. وأني من العراق، من بغداد. مسوية وأفتخر. سؤال الملكة الفوشة، حبيبتي منو شجعت تسوين قناة؟ أبوك، أمك؟ قابلين تستمرين لليوتيوب؟ شنو أمنيتك؟ توصلين عدد المشتركين؟ طبعا اللي شجعني أسوي قناة ما أكو أحد شجعني، أنا حبيت إنه أسوي قناة. أبويا أو أمي بس قابلين تستمرين لليوتيوب. أكو بعد يقولوا لي مثلا ماما تقول لي هذا تعب الشغلة وتعبين هواية وعندك دراسة، مرات تقول لي عوفيها، حسب. أتمنى أوصل مليون مشترك أكيد. طبعا هذين كانت تعليقات لأنه انترنت ما متصلة فممكن ما يطلع كل التعليقات عندي، إذا قريت بعضها. انتي قصيرة لو طويلة؟ أكثر صديقة تحبيها متزوجة عندك جهال؟ شنو اسم زوجك؟ اسمي زينب من البصرة. حبيبتي أنا طولي تقريبا 155. أكثر صديقة تحبيها؟ ما عندي صديقة، أكثر المقربات عندي، ما متزوجة أني.